وعليكم ورحمة الله. اليوم شريت جوج ديال الرايبيات باش نشوف واش كاين عندي الحظ اليوم ولا لا. دا مسابقة ديال دانون، دايرة واحد المسابقة اللي لقى الحروف ديال المغرب عنده 100 غرام الذهب اللي كتساوي 12 مليون سنتيم. اليوم غادي نجربوا الحظ ديالنا وغنشوفوا الزهر واش عندي ولا لا. دابا عندي ثلاث الحروف، عندي حرف الغين، حرف الراء، وحرف الباء. باقي خاصني حرف الميم هو اللي كنقلب عليه حاليا. الا لقيت الحرف كنصوني لهذا الرقم اللي داير لكم هو على هنايا. الا لقيتي كتصوني لهم وكتربح كرة ذهبية اللي فيها 12 مليون سنتيم، يعني 100 غرام ديال الذهب. اذا غنشوفوا على بركة الله، غادي نشوفوا قدامكم واش عندي الربحه ولا. غادي نفتحهم بجوج. اول واحد غادي نفتحو دابا، غادي نشوف على بركة الله. هذا غنفتحو قدامكم مباشره غنفتحو قدامكم ونشوف كاين شي سعد عندي. ها نتوما قدام الشاشة، الا لقيت حرف الميم 12 مليون تبارك الله على الهواء. ها نتوما الخوت، نشوفوا على الله على الله خوتي واش كاين شي ربحه. ها نتوما على الهواء مباشرة، شوفوا الخوت واش عندي شي ربحه. اوي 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 اوي، الزهر ما كاينش، الزهر الخوت ما كاينش. حرف الراء للاسف، حرف الراء الخوت، ها نتوما حرف الراء. اذا الرايبي الاول دابا مشى، نشوفوا الرايبي الثاني. اذا حرف الراء كما كتشوفوا ما كاينش الزهر. اذا غنشوفوا الحرف الثاني، الحرف الثاني واش كاين الزهر ولا والو. دائما ما تيأسش وشوف الزهر واش عندك ولا لا. اذا نبداو بالرايبي الثاني على بركة الله. نشوفوا على بركة الله واش كاين الربحه. كره الذهبية اللي مقدماها دانون، ونشوفوا واش كاين الربح على بركة الله. يلا بسم الله بسم الله على بركة الله. واش كاين الربح اليوم على بركة الله على بركة الله. بسم الله بسم الله. شوفوا الاخوان، ها نتوما واش كاين الحرف. اوي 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 اوي، ونفس الحروف، حرف الراء نفس الحرف للاسف، نفس الحرف موجود حرف الراء. اذا الزهر ما كاينش للاسف للاسف للاسف، الزهر والو والو. الصراحة الحظ موفق في فرصة قادمة ان شاء الله، ونشوفوا واش عندنا الزهر ولا لا. المهم الاخوان ما تنساوش partage و j'aime وفيديو ان شاء الله، كل مرة نلوح لكم جديد. اليوم ما لقيتش هذوك الحروف اللي خاصني نلقى، مرة اخرى، كل مرة اخرى ان شاء الله، كل مرة غادي نبقى نبدل البقات نشوف الزهر فين كاين. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. الزمايمي برو يحييكم، الى اللقاء، مع السلامة.